السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد اللي غيتخصص المجموعة من لي بارتي اللي غيكونوا في موديل جديد اللي هو لا فيزيولوجي فيجيتال. دونك غنتكلموا في لا بارتي الاولى على لا كرواسونس اي لو ديفلوبمون شي لي بلانت. الموضوع ديال الفيديو هو لا ديفينيسيون دو لا كرواسونس. اذا على بركة الله. لا كرواسونس كتبدا بدو gamètes, une gamète mâle, une gamète femelle. يعني une gamète mâle كتجينا من لا plante mâle, une gamète femelle كتجينا من لا plante femelle. هاد لي دو gamètes كيتجمعوا باش يعطيونا une œuf après fécondation. donc كترى لا fécondation. هاد l'œuf اللي هي c'est une cellule وحده مالها. La cellule غتسوبي دي multiplication cellulaire يعني غدير multiplication تكاثر الانقسامات الخلوية باش تعطينا واحد لومبريون جنين. لومبريون الاول اللي كيتعطى لا فورم ديالو سو فورم دين غلوبول بحال واحد الدواره واحد الكره صغيره. دونك كنسمي لومبريون كنسميه سو فورم غلوبولار كنسمي ان امبريون غلوبولار. من بعد هاد لومبريون غلوبولار لي سيلول ديالو مثلا كانت سيلول صغيره غتولي طويله شويه حيت غيديروا لي لونغاسيون. العمليه كنسميها لي لونغاسيون يعني هاد الخلايا اللي كاينين الوسط كانوا صغار غيطوالوا واحد شويه. اي دوبي دو ديفيرونسياسيون يعني اش من بعد ما غيطوالوا لا سيلول مازال ما كانتش عارفه الدور ديالها غتولي تكون عارفه غتولي تبدا تعرف لو رول ديالها. واش غتمشي تصايب لي الجذور اولا تمشي تصايب لي فلور اولا تمشي تصايب لي فوي اولا تمشي تصايب لي تيج اشنو غتصايب يعني لا ديبي دو لا ديفيرونسياسيون. منين غيطرا لي لونغاسيون اي ديبي دو ديفيرونسياسيون لومبريون غيكتر غيتكبر شويه وغتولي عنده اون اوتر فورم سو فورم دان كور. دونك غنسمي لومبريون كورديفورم سو فورم دان كور. من بعد la continuation de la différenciation يعني جميع الخلايا غنوليو عارفين اشنو تيعطيو. النتيجة هي un embryon sous forme de torpille. دونك اشنو طرا هنا طرات لا ديفيرونسياسيون. فوالا هاد لي سيلول كاملين سو سون دي سيلول كنسميهم دي سيلول جون ميريستيماتيك. بحال خلايا جذعيه الا فايت سمعتو بها. سيلول ميريستيماتيك سيلول جون حيت هي الاصل هي اللي غتعطي من بعد الجذور وغتعطي لي غاسين وغتعطي لي فلور لي فوي اكسيتيرا. اذا لا ديفيرونسياسيون راه سي اون ديفيرونسياسيون دو تيب ميريستيماتيك يعني راه درنا لا ديفيرونسياسيون ولكن لي سيلول مازال خلايا جذعيه جون. دونك عندها لي كاركتيرستيك ديال لي سيلول جون. اذا منين وصلنا لهاد لا فورم توربي ولينا عارفين هاد لي بارتي كاملين ديال هاد لي سيلول اشنو كيعطيو. النتيجه هي ان لا فورم توربي كتنقسم ل 3 بارتي. بارتي ابيكال لا بارتي سوبيريور متخصصه باش تعطيك لو بورجون apical et les feuilles. La partie intermédiaire, la partie médiane كتعطي la tige ou la partie basale كتعطي les racines. Donc voilà اشنو كنت كنعني بلا ديفيرونسياسيون دو تيب ميريستيماتيك. يعني في الاول كان عندنا ان امبريون سو فورم دان كور تيدير لا ديفيرونسياسيون دو تيب ميريستيماتيك باش نحصلوا على 3 زون. اذا هذا جنين تتكون من 3 ديال لي زون.
لا زون التحتانيه كتعطي لي غاسين، الزون الوسطانيه كتعطي لا تيج، ولا زون سوبيريور ابيكال كتعطي البورجون ابيكال وكتعطي لي فوي. غير هو من هنا لهنا طرات اون اوتر ديفيرونسياسيون، ولكن سي اون ديفيرونسياسيون دو دوزيام تيب كنسميها اورغانو جينيز. يعني انتقلنا من خلايا اللي هي جون لي سيلول اللي هما اجي. يعني درنا اورغانوجينيز، يعني درنا لا فورماسيون دي زورغان. شنو هما هاد لي زورغان؟ عندنا لي غاسين، عندنا لا تيج، وعندنا لي فوي. قبل من لا فورم كوردي فورم لا فورم توربي انتقلنا عبر اون ديفيرونسياسيون دو تيب ميريستيماتيك. الخلايا مازال جذعيه ولكن ولينا عارفين اش كتعني. اما لا ديفيرونسياسيون دو تيب اورغانوجينيز راه صافي كنتقلوا لي زورغان، كنتقلوا الى الاعضاء. فوالا دونك la croissance c'est un phénomène quantitatif, le développement c'est un phénomène qualitatif. Ils sont très liés et se déroulent en même temps. Toujours la croissance au départ, après on a le développement. Puisque la croissance qui est visible, on englobe ces deux phénomènes par le mot croissance. أشنو بغا يعنيو هاد les 5 phrases. Donc, la croissance c'est un phénomène quantitatif. بغاو يعنيو أن عندك une cellule après multiplication كتعطيك une masse cellulaire، كتعطيك بزاف ديال لي سيلول. دونك انتقلنا الكمية ديال لي سيلول كثرت. La croissance هي la multiplication. Donc la croissance, c'est un phénomène quantitatif puisque on augmente la quantité des cellules. أما le développement c'est un phénomène qualitatif، بمعنى أن هاد الخلايا ما كانوش كيعرفوا الوظيفة ديالهم، و après la différenciation ولينا كنعرفوا الوظيفة ديالهم، سوا غيعطيو دي racines, des tiges, des feuilles, des fleurs, etc. Donc le développement ماشي un phénomène quantitatif puisque la masse cellulaire بقات هي. Le phénomène qualitatif يعني لا سيلول لا ماس سيلولير هي. اشنو تبدلات؟ غير لا كاليتي. في الاول ما كانوش عارفين اش كيديروا، من بعد ولاو كيعرفوا اش كيديروا. Ils sont très liés et se déroulent en même temps. بمعنى كتكون عندك ان سيلول كتعطيك اون ماس سيلولير، هاد لا ماس سيلولير غتبقى حتى هي تكاثر، ولكن وهي كتكاثر دونك وهي كتزيد تكاثر وكدير على فوا لا ملتيبليكاسيون، يعني كتزيد تكاثر وكدير لا ديفيرونسياسيون. يعني هما كيتكاثروا وهما تياخدوا دي كاركتير باش يعرفوا الادوار ديالهم. ولكن شكون اللي بدا الاول؟ شكون اللي كيبدا الاول؟ كتبدا لا ملتيبليكاسيون. دونك داكشي اللي مكتوب في لا فراز نيميرو 4. توجور لا كرواسونس او ديبار، يعني لا ملتيبليكاسيون او ديبار. Après on a le développement ou la différenciation. يعني كانت la multiplication au départ عاد جات le développement ولا la différenciation. وكنقولوا عاوتاني ils sont très liés، يعني مرتبطين مع بعضياتهم، وحده كتكمل وحده وتيكونوا عاوتاني en même temps. واخا لا كرواسونس لا ملتيبليكاسيون لا كرواسونس كتكون او ديبار، راه من بعد تيوليو يدوزوا، تيوليو يكونوا بجوجهم en même temps، من بعد تيوليو يطراو في نفس الوقت. دابا الا بغيت نسولكم، قلنا لا ملتيبليكاسيون هي سيلول كيوليو، قلنا لا كرواسونس هي لا ملتيبليكاسيون بمعنى سيلول كتولي ماس سيلولير. هاد لا ماس سيلولير كيديروا لاكيزيسيون دي كاركتير، يعني لا ديفيرونسياسيون، باش مثلا يعطيوك دي فوي. دابا إلا قلنا la croissance c'est la multiplication ou la différenciation c'est l'acquisition des caractères، كلشي اش غنقولوا عليه؟ يعني la croissance اللي قلنا عليها c'est la multiplication plus la différenciation، كلشي اش غنجمعوه؟ فين غنجمعوه؟ اش من كلمة غنقولوا عليها؟ الجواب هو أنه غنجمعوهم في لو مو croissance. Puisque la croissance qui est visible
on englobe ces deux phénomènes par le mot croissance. علاش اختارينا croissance وما اختاريناش différenciation؟ حيت قبيله ملي قلت لكم كانت عندنا غير واحد البيضه، هاد البيضه دارت واحد الجنين سو فورم غلوبيلار، من بعد صايبنا سو فورم توربي، عفوا كورديفورم، من بعد سو فورم توربي. راه حنا كنشوفوا غير لا ماس سيلولير اللي كتكثر، ما كنشوفوش لا ديفيرونسياسيون، راه ما كتبانش. واش كتبان لينا؟ واش مثلا عندك خليه كتقدر تعرف باللي راه هاد الخليه غتعطيك غاسين من بعد؟ راه ما يمكنش تعرف. اذا لا ديفيرونسياسيون ما كتبانش، اما لا كرواسونس كتبان، لا ملتيبليكاسيون كتبان، يعني خليه ولاو 10 كيبانوا 10. اذا كلشي غنجمعو بلو مو كرواسونس، وبالتالي لا كرواسونس عندها دو سينيفيكاسيون. au sens strict la croissance راه هي لا ملتيبليكاسيون، ولكن لا كرواسونس عاوتاني عندها ان سونس لارج، يعني عندها منظور عام. اون فوا كتسمع السونس لارج يعني لا ملتيبليكاسيون اي لا ديفيرونسياسيون. وهكا غنكونوا عرفنا لا كرواسونس. شكرا على المتابعه، والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.